الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور محاسنها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول جميع طلاب الحديث مصطفى من هذه قال حدثنا فضيلة الشيخ محمد سلمان الجنوبي قال حدثنا الشيخ ياسر علي الجنوبي قال حدثنا الشيخ الجمهوري محمد طيب الجنوبي قال حدثنا الشيخ محمد رسول قال الكتابي قال حدثنا الشيخ محمود الحسن الديوبندي قال حدثنا حجة الإمام محمد قاسم الناصري قال حدثنا الشيخ محمد إسحاق التهمي قال حدثنا الشيخ عبد العزيز المحدث التهمي قال حدثنا الشيخ ولي الله الصافي الرحيم المحدث التهمي قال حدثنا الشيخ الصالح على أبي الشيخ محمد بن إبراهيم الكردي قال حدثنا الشيخ أحمد الخشاشي قال حدثنا الشيخ أحمد بن عبد الشهابي قال حدثنا الشيخ شمس الدين محمد